اطفال يعني c'est difficilement باش تجبدوا ليك ولا باش يضحك ولا باش يحب ال clown ولا يكون كما يقولوا يخاف شوية. رحماني صابرينا الملقبه بالمهرجه ميشكا. اكيد كموهبه وحب وشغف لهذا المجال وتطورت فيه، اكيد حاجة كما نقولوا حاجة نحبها. باش تخدم في هذا المجال لازم تكون تحبه وتحب يكون عندك la patience، يكون عندك حب للدراري، تكون عندك واحد الطاقة ما على باليش كيفاش نصورها لك. انه كاين des fois اطفال يعني c'est difficilement باش تجبدوا ليك ولا باش يضحك ولا باش يحب ال clown ولا يكون كما يقولوا يخاف شوية. اكيد كان الزوج تاعي هو الاول، bien sûr l'entourage تاعي والديا اللي نقول لهم يعطيكم الصحة، والزوج تاعي نقول له je tire le chapeau parce que كان ماشي هو اليوم ما رانيش هنايا. ال message حاب نلحقو، ماذا بيا لو كان تعطونا فرص وديروا لنا تكوينات في هذا المجال، ماذا بيا نزيد نطور من روحي، ماذا بيا نزيد نطور روحي بزاف في هذا المجال، لانه هذا المجال راني دخلته عن حب. في الاخير نقول لكم يعطيكم الصحة اكتيزوم، وشكرا شكرا جزيلا الشكر على هذه الاستضافة. نقول لكم ما تنساوش تابونيهم parce que.